هذا message للملك تاع المغرب، نقول لك باللي كي يكون صراع سياسي يكون الغطاء الانساني. يا افشل ملك عرفه العالم ولا عرفه تاريخ القرن 21، puisque طلبت منك الجزائر باش تقدم لك المساعدات وتعطي لك الدعم البشري لانقاذ الارواح ومواساه المنكوبين، انت رفضت. شغل ضربني ورجع لي وكذا. وش بيك خويا العزيز؟ و déjà ما راكش خويا وافشل مالك، وانا ما عنديش خويا 106 بمعنى الكلمه، سمحوا لي رخيها. donc انت تروح ترخيها في فرنسا وشعبك يموت في المروك، والجزائر اللي تطلب باش مساعدة اشقائها تخلي شعبك يتعفن تحت الانقاض وتخلي الناس منكوبه وتخلي الناس عريانه برك. ما نحتاجوش المساعدة تاع الجزائر. قل لي قالوا لكم شواكركم les Israéliens ما تدخلوناش الجزائريين التراب المغربي اللي استعمرناه حنا بالارادة الملكيه، اللي استضعفنا شعبه، اللي استخسرنا المساعدات والاغاثه في شعبه المنكوب، اللي رانا نغتصبوا فيه وندوا في الحقوق ونسجنوا فيه ونزيدوا نخلوه يتعفن تحت الانقاض. الله يهديكم. لو كان جات اسرائيل تنفعكم لو كان رجعتكم كيما الامارات يا بني كلبون، يا نظام الملكي الكلب.